مرحبا، welcome back to my channel بفيديو جديد. فيديو اليوم a review ولا kind of a second ولا third impression على an item نزلته بفيديو اما امبارح اما اول امبارح على فيديو المشتريات، اللي هي ال palette الجديدة من Anastasia Beverly Hills واللي اسمها Soft Glam. بتيجي نفس العلبة تبعه ال Modern Renaissance وال Prism وال Subculture، ومن جوا انا حكيت عنها هيك باختصار. هيدول هني الالوان، الوان ترابيه على ذهبية. هيدي it's meant ولا هيدي ال palette is meant ولا نزلوها كرمال ال soft glam، يعني شغلي ولا look glamorous بس هيك ناعم. ال palette ك palette velvet كالعادي، ولا ككل ال paletteات يلي عندهم بتيجي exactly نفس الفرشاية ال double sided brush. هيدي fluffy for blending وهيدي little bit flat، يعني for لا to pad ولا ننزل الالوان. طبعا من جوا فيها 14 eye shadows، 9 matte وخمسة shimmery ولا فيهم glitter. درجات البني تقريبا شي 5 درجات فيهم، ولا هيدول هني، خليني فرجيكم، هيدول هني البنيات. فيها هون ال burgundy، في فوق ال black very smoky and intense، فيها ثلاثة gold shimmer، هيدول الاثنين هون ووحدي هون، and then فيها rose gold dark brown يلي هو هيدا اللون وهيدا اللون. هلا رح نعمل swatches بعد شوي. And then فيها kind of a transition color اللي هن هيدول اللونين، شوي على nude وهيدا على light purple، ولا يعني ما بين ال purple وما بين ال grey. لنحكي عليهم، انا I had a very low expectations، يعني اشتريتها ويا رب ما تكون مثل ال Subculture، لانه Subculture was very powdery و very difficult to blend وما عم تندمج، ولما بيندمجوا لونين بيطلع لون ثالث. وبيناتنا عصبتني، يعني الالوان بال pan كانوا كتير حلوين، نزلتهم على عيوني يعني كل دقيقة بقول wow it's nice and then 3 ثواني بيتحول اللون. من هيدي ال palette وهيدا هو ال look. انا استخدمت خمس الوان، واللي هني اول شي بظهر العين بالاول هيدا اللون الذهبي واسمه Fairy. هلا رح اعمل swatches my fingers بايدي. اللون is very shimmery، goldish و very creamy. هو اللي نزلته هون جوات العين، وكمان حطيته على ولا تحت الحاجب. تحت الحاجب اللون is extremely warm، ما بيعطي إضاءة قد ما بيعطي shimmer، فللمناسبات ولا للسهرة ولا على حسب الذوق. تاني لون، ولا أنا مزجت لونين لل transition color ولا ال crease ولا كسرة العين. نزلت Orange Soda و Burnt Orange، واللي هني درجتين من البرتقالي both shades، وهن اللي حددت فيهم كسرة العين. فاللي عجبني بهيدي ال palette واللي صدمني ب palette ال Subculture انه they are not over powdery، يعني مش انه مع انه دبيت فيهم ولا نزلت فيهم، كلمة دبيت صار كتير عم بستخدمها، انه استخدمت الفرشاية في هون. خلينا بس نروح مثلا نشوف ال Orange Soda، ففي شوي شوي هيك يعني طالع، نضرب بيطلع شوي، ما نحن عم نضرب الفرشاية ليطلع الزيادات، بس بيضلوا انه في منتج موجود بالفرشاية نشتغل فيه. ال blendability تبعولن حلوة، منا عطلة ابدا، مش مثل ال Subculture نهائيا. بس صراحة انا بدي اطلع من قصة ال Subculture وما يعني ما حتى تخطر لي على عقلي ولا افكر فيها. هيدي palette كأي palette تانية عم جربها جديدة. ال shimmers كمان كتير حلوين. نزلت الاسود لعملت فيه هيدا ال effect ولا ال smoky effect، بس من هون لا شوي يعني لا ربع العين ما نزلته، ما وصلته لكل الكسرة، لوسع العين اكثر. And then اخذت اللون الاحمر اللي هو Mulberry، هيدا هو. هلا بعد شوي رح اعمل swatches. نزلته بفرشاية كتير رفيعة flat ولا مبططة بيقولوا لها، نزلته تحت الخط العين مش جواته، تحت لهيك اعطي وسوعيه للعين اكثر. وجوات العين ولا ال waterline نزلت بس قلم nude بتصور من Essence ولا من Kiko. فعلى قد ما قدرت يعني كان بدي اجرب كذا لون. واخر شيء اخذت Sienna يلي هو هيدا ونزلته ولا مرقته فوق شوي الاسود ليعطيني blendability ولا blended look، لما يضل الاسود بس لحاله. واخر شيء again اخذت فيري ونزلته كمان هون على تحت الحاجب. Overall هيدي ال palette انه سعرها it's not very high end، بس منها drugstore، بتنباع بالسيفورا وطبعا بال website تبعون اناستازيا بيفرلي هيلز، وكمان في online websites بيعملوا بتصور international shipment، بس ماني متاكدة انه اذا كل البلدان بيوصلوا لها. سعرها بالدرهم الاماراتي بالتقريب ال 250 260 درهم، فهيدا هو السعر. ال final thoughts تبعولي، وطبعا انا ما جربت كل الالوان فبدي اجربهم وجربهم وجربهم، يمكن لقدام كل ما رح تسنح الفرصة رح احكي عنها هيك بالفيديوهات المستقبلية. Overall it is as it claims، it is a soft glam، لانه ال glam فينا نعمله يعني ب dark، very dark، harsh colors، at the same time بالوان ترابيه ولا بحيا الله لون، اذا ازرق، اذا موف، اذا اخضر، اذا احمر. بس هيدي فينا نستخدمها ل ولا فينا نستعمل الوان ل everyday look، زائد we can upgrade نفس ال look بس نزيد عليه شوي اذا كنا طالعين بالليل ولا عشية ولا يعني whenever ولا whatever المناسبه. It is nice، yes it is. مش ابدا ال quality ولا المشكلة اللي كانت بال Subculture، ف I really do recommend it للبنات اللي بتحب ال brand ك brand. It's nice، it's kind of good combination على الالوان، لانه الالوان مثل ما قلت كلياتهم ترابيه وكلياتهم على brownish و earthy و gold colors، ف the soft glam is definitely achieved. انا بعرف نزل 10 كيلو ميك اب، خصوصا بالحمراء اللي انا كثير بعشقها، is one of my favorite colors، which is red. ما عم بحكي favorite colors ك lips، مش كلون، لانه انا كل الالوان بعشقها، بس خصوصا هيدا ال lipstick ولا ال lip paint انا بعرف رح انسال عليه، يلي هو من Fenty Beauty، وهو بس لون واحد، يعني من منزلين حمرة واحدة بيلبق لكل ال tones وكل ال undertones. هلا as bonus رح احكي اناستازيا بيفرلي هيلز highlighter يلي هو ال collaboration مع Amrezy يلي كمان حكيت عنه. هيدا هو اللي منزلاه انا. As I said، it's little bit powdery، مش انه هيدول ال highlighters الكريميين مثلا Forever 52 ولا Forever 52، مع انه it's in pan ولا القوام تبعه مبين كانه powder، بس ال Forever 52 very creamy، extremely، يعني بناخده من ال pan بيصير كريمي مش powdery، بعكس هيدا هو اللي انا منزله. The color as a color is really nice and it's very flattering، ومنه ال pigmentation وبيعطي اضاءه بس مش مرمل. يعني الفرق ما بين هيدا وما بين ال eye shadow، ال eye shadow عاطي على صفار، لما كان منزل لحاله ما كان كتير مبين، بس لما نزلت ال highlighter من هون بين هيدا على صفار كانه الذهب ال 24، 22، 24، هذا الذهب اللي بيكون كتير مصفر، بس هيدا لا ابدا. It's nice، I really loved ال packaging، بس ال product ك product it's nice to have it if you are a collector. يعني حلو الواحد لما بيكون عنده collection تبعه لل highlighters، بس هيدا رأيي الخاص، مع انه حلو بس في كتير بالسوق احلى واحلى. وهيدول هني كل ال swatches تبعه لل palette. يا رب يكون عجبكم الفيديو، اذا عجبكم ما تنسوا تضغطوا like وتشتركوا بالقناة، بشوفكم فيديو جديد. Thank you so very much for watching. Bye bye.